الى اخيه حاتم. محمد يقول الحاتم: انا الودع خيب بين القبور، انا المكسور قلبي والظهر مكسور، خويا انا اللي حطيت شمعة وفوقها بخور، انا اللي رديت من بوجه عاشور، يا خويا يا ابن امي، انا اللي رديت، انا اللي رديت من بوجه عاشور، وانا لقيت لمن ندبك كونك تثور، انا اللي حشمت لكن راح مجبور، يا ابن امي. خويا حكيتك والمواقف بينن بيك، يكون الموت لي ولا يمر بيك، خويا يا ابو سوالف الترفه وطيب لسان، يا المعدل يا خويا بكلمة حاكيك، يا ابن امي. وهاي وصية لأخوانه، لأصحابه، لأصدقائه. أبو حيدر يقولكم: ويموت يا ربعي كونكم تبكون، ويا ربعي يا اي والله ويموت يا ربع كونكم تبكون، وشوفوا للحنين ام خاف تعبان، اوصيكم على ام وبالكم تنسون، ترى الروح عزيزة يوصي صحبانه، يا ابوي. ويموتي يا ربع كونكم تبكون، وشوفوا للحنين اخاف تعبان، اوصيكم على ام وبالكم تنسون، ترى الروح عزيزة يوصي الصحبان. خويا يا خويا على ما اطب للدار واتنشد، على ماك اش بدر منه وعلى غايب، خويا ما عاتب وانا انطيتك علامك، هل بتذكر وتشتاق لي يا ابن امي؟ قل له بعدك مو وقتها، اش حزمك عالموت، كون الموت. للكامل صدق عمره. خويا حنيت الظهر يا القتل يا حن جفوف، ردت للغرفة زفك خويا يا طبعك مدري شنه الياس يكشخ بيك. يا عمر التو باد بنشوة البذرة، اشمصد بوجوههم ربعك تهد الحيل يا ابن، ومن قد البواج وجوههم صفرة. خويا خويا ضحكتك بيها لذة ويا حالات البيك. ضحكتك بيها لذة ويا حالات البيك، كل واحد البينا ويا إلك ذكرايا. الشايل منا خيه، الرايح منا خيه، الشايل منا صاحبه، سوالف مهدلات، ويكل كلمة تطلع نشغله إلى عبره. خويا يا ابن امي على الحيطان قمنا نعلق احنا عزاز، وانا ملك الموت يتخيره. اخوك لشوفتك حن قلبه ومتانيك، يا تارك من فرقتك بالصور ذكراه، يا تارك من فرقتك بالصور ذكراه. اسمع وليدي يقول يا ابويا، لعله ولده. اويلا عندي كلمة اقولها، لسان حال الفقيد يقول لكم، حاتم الفقيد يقول لكم: أوصيكم وصية بقلب مدفونة على وليدي أريد أنكم تبارون، أريد أنكم تبارون الولد عقبي من يبكي وسمع ينفطر قلبي، ما هو شمعة حياتي ونور اللي بدرب ترى صغير ولياذ لا تتركون. ترى صغير وليد ويعجز لساني ولا انسى ولا انساه لحظة ولا هو ينساني، انا تمنيت هو يصير دفاني وينحب على فراقي وتهمل عيونه، ينحب على فراقي وانحب الفرقة. ولا تنسون انتم انا ما انساه، صديق انا واخوي وكل من نتعنى، ويوم العيد اريد انكم تعيدون. خويا يوم العيد نشف دموع اللي بعينه، المفارج ابو بس الله لي عينه، مني ون علي اسمع ترونينا، خايف يذبل ابنه وينخطف لونه. انتم شو تقولوا له؟ خويا يا حاتم انت اش توصينا، ابنك شو ابننا وزين تدرينا، ومحفوظ الوصية ويشهد حسينه، وحق المنذبيح. والشالة ضعونه. اوصيكم وصية بقلبي مدفونة على وليدي، اريد انكم تبارون. يقول وعيد وعيد اموت من اذكر الماضي يا ابن امي، اموت من اذكر الماضي وعيد وزمان وياي ما خالف وعيد، مشى كل سنة، مشى كل سنة يعايدني وعيده، مشى كل سنة يعايدني وعيده، من يجبل العيد شلون بيا يا اخويا. الأخوة كتبوا لي بأن الفقيد المرحوم حاتم رحمة الله عليه هو أحد خدمة موكب خدام عبد الله الرضيع ومصور بالموكب، أسأل الله أن يرحمه برحمته، وهنيئا لمن مات وهو على حب الحسين وخادما للحسين. وبعد كم يوم تمر علينا ذكرى شهادة الإمام الكاظم سلام الله عليه، وأسأل الله بحق الإمام الكاظم أن يحشر فقيدكم بجنته الواسعة، آمين يا رب العالمين. أخواني أنا ما راح أطول عليكم، أريد أقرأ الأبيات وأسألكم الدعاء، أذيتكم والله يساعدكم. أخيكم عزيز والأخ حزام الظهر، وأسأل الله أن يعطيكم الصبر بحق محمد وآل محمد. وما أشوف بس الأخوان هم المتأذين، لا قاعد أشوف الصاحب الصديق ربعة. اي والله أقول هذا البيت الربعة، الحزن باني لوسط حشاي ربعة على اللي زارهم بالطيب ربعة. هذا اليوم كلها اجت ربعة تناشد وين اخونا ليشع ضيه. تناشد وين اخونا ليشيع ضيه. والفراق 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 الف شاط الدرب ضمي خويا، الف شاطي الدرب ضيم والفراق، وهجرك مرد قلبي يا ابن امي يا اخويا. والفراق ابو حيدر من اتذكر ايامك والفراق، اقول شواي طلع على المنيه، اقول شواي طلع علي.